اييه كنشطب. حيد لي من الطريق، عطيني الطريق. واش غنوكل وليداتي يا وليدي؟ الله باش يرضي. وكل وليداتك وكلهم الحجر، سير موت ولا انتحر، حيد لي من هنا. ما كنحملش هاد عمال النظافة وهذوك الناس الفقراء ما كنحملهمش. ضرب شوية، ما فهمتش علاش كتغوت. السيد ما دارلك حتى شي حاجه، راجل كبير مسكين، خدام على راسو، خدام على وليداتو، وانت جالس كتعامل معاه بحال هكا. واش عرفتيني شكون انا؟ لا. انا راني المقدم ديال الدرب. متشرفين. متشرفين. انا راه المقدم، انا ما تخفى عليا حتى شي حاجة. شوف نقول لك واحد الكلمات، البارح فكرت مزيان ما تكونش توا سي حميد. هكا. شنو هذا؟ شي 120 درهم كاملة بغات تعطيها لي، واش هي مريضه ولا مالك؟ نبيع الكريدي. راه كيتخلص. واخا كيتخلص، فلوسي بغيت نعطيه، انت مالك؟ لا ما تعطيش. كيفاش باباك؟ هذا باباك. كيف كتسمح؟ هذا بابا، اخر مرة تعاود تتعامل معاه بهاد الطريقة. باباك عامل النظافة. بزاف عليك عامل النظافة، ولا كان عامل النظافة ماشي راجل. واش شريف؟ واش سي محمد؟ واش انا باغي نبلاصي هنايا وانت يا بارك كتشطب وكنكلاكسون عليك؟ حيد ليا من الطريق. قد باك وخلعتيني يا وليدي، والله الا انا خلعتيني. اويلي يا حمزة، حشومه، السيد ما دارلك حتى شي حاجة. شو مالك يا وليدي؟ دابا انت كتشطب في الزنقة. اييه كنشطب. حيد ليا من الطريق، عطيني الطريق. واش غنوكل وليداتي يا وليدي؟ الله باش يرضي. وكل وليداتك وكلهم الحجر، سير موت ولا انتحر، حيد ليا من هنا. صافي سيدي حمزة وكلتيني. هضر بشوية مع السيد. سكتي انتيا، النماذج هادو انا اللي كنعرفهم. صافي اسمح لي. عامل النظافة يجي برص لينا حنا راسنا. لا. سير ليه وشطب، سير. صافي، صافي. سير حيد من هنا. صافي. يلا. كاين الله يا وليدي، كاين يلا. الله. اش غتكون وليد اليوم؟ الله يليهم وصافي. مرمدني مرمدني، والحمد لله ديال لقمة العيش. يا ربي صراحة شوف سمعني قال يا وليداتي يا ربي. يا ربي. الله. عصبني هاد الخينات، ما كنحملش هاد عمال النظافة وهذوك الناس الفقراء ما كنحملهمش. ضرب شوية، ما فهمتش علاش كتغوت. السيد ما دارلك حتى شي حاجه، راجل كبير مسكين، خدام على راسو، خدام على وليداتو، وانت جالس كتعامل معاه بحال هكا. واش انا كنكلاكسوني عليه باش يحيد ليا من الطريق باش نبلاصي في هذيك البلاصة؟ كنبلاصي فيها ديما، هو ما مسوق زعما راه على بالو انا عامل نظافة تعاونوا معايا، انا فقير. ترى هذوك راه كيكونوا خطاره، كيكون تحت منهم الفلوس وكيبداو يديروا هذاك التبوهيل ديال والو. صافي دابا ما وقع حتى شي حاجة، السيد ما دارلك والو، انت كبرتي الموضوع وصافي. سامعيني، خاصك تكوني بجنبي ماشي تدوري فيا. هذوك الناس راه مراد شوية وكيديروا التبوهيل. نكون في جنبك هي، ولكن في الحاجة اللي خاصها تكون صحيحه، اما الحاجة الغلط لا. الله يهديك، الله يهديك، زيدوا قدامي، زيدوا قدامي. السلام عليكم. عليكم السلام وليدي. شوف فيا مزيان. ما كاين باس وليدي. انا والله العظيم ما عرفتش نشوفك. تشابهت وليدي، يخلق من الشبه 40 وليدي. لا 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 عمي، انت فايت لي شايفك في شي بلاصة، ولكن انا نسيت. واش عندك شي خوك توأم؟ لا. اش كدير؟ ايوا انت كتشوف يا عمي النظافة. انت عمي النظافة؟ اييه. ولكن اقول لي ما عرفتش نشوفك. وانا قلت لك تفكر شي عندي انا ديال الحومه ديالي هي هذه. ما عمرك خدمت في شي شركة؟ ما عمرك درتي لا لا هنايا؟ لا لا، ما قاريش انا كاع. صافي تشابهتي ليا. نصاحبك واحد السيد واحد اخر. صافي وليدي. مزيان، الله يستر عليك. شطب شطب. ما كانش. وشطب. والحمد لله. شطب. الله يرضي عليك اولدي. شنو هذا عند الشيباني تاني مالك؟ بديتي؟ السلام عليكم عمي. السلام بنيتي. كي داير؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. كي غادي مع شي خدمة شوية؟ لا ولفتها بنيتي الحمد لله، نحمد الله ونشكره. ايوا الحمد لله. كضرب تماره وتشمش ياك؟ سنة ماشي تماره، هاد التماره راه كيتخلص عليها، سمعتيني؟ راه كيتخلص عليها، راه دايرين لهم مع 60 ولا مع 80 الف. صافي غير اسكت دابا، مالك؟ شوف عم، حنا جينا نطلبوا منك سماحة على قبل داك النهار. اش من سماحة؟ إيه. دابا انت جايباني انا بالريط عنده باش نطلب السماحة؟ راه هو اللي خاصو يطلب مني السماحه، واقف ليا في بلاصتو في الطريق ديالي. الله يهدي الجميع. يلا زيدي. ما فهمتش انايا. عسير بنيتي. هذا الراجل عندي ما فهمتش مالو. صافي. هكا. شو هاك؟ شي 120 درهم كاملة بغات تعطيها لي، واش هي مريضه ولا مالك؟ انا عاون بها عليك. راه كيتخلص. واخا كيتخلص فلوسي بغيت نعطيه، انت مالك؟ لا ما تعطيش، واش هادو انا فلوسي انا كنعطيك، ما تعطيش، راه كيتخلص، راه كيتخلص. عطي الله الله. يهديك، اش كتفضلي عليا؟ شو معيني مزيان، تختاري يا انا يا هو، شكون حسن لك وشكون اللي دايم لك؟ لا لا خلينا نشطب. اسمح لي يا عمي. لا صافي، الله يسامحك بني، سمحي لي انت. زيدي قدامي. اسمع الشريف، هذاك التمسكين ديالك والتبوهيل ديالك سير ديرو على شي واحد اخر، انا راه مداوز هذا الشيء. صافي. الله يعاونك. امين. شتا عييت البغض والحقد والكراهية، ما شفتو بحال هذا. يا شهد الله يستر، هذا ما يقول الانسان. والسلام عليكم الحاج. عليكم السلام. بلاتي نوضك، بلاتي نوضك. عيت وليدي متمارة، قلت نرتاح شوية. انا من البارح وانا كنخمم وكنفكر. ما تسطيش لي انت يا ودوختي لي دماغي. واش عرفتيني شكون انا؟ جيتي البارح كتسول، قلت لي يمكن غلط. واش عرفتيني شكون انا؟ لا. انا راني المقدم ديال الدرب. متشرفين. متشرفين. انا راني المقدم، انا ما تخفى عليا حتى شي حاجة. شوف نقول لك واحد الكلمات، البارح فكرت مزيان ما تكونش توا سي حميد مول الفيلا اللي هنا في الدورة. لا قلت لك البارح واش. لا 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 لا، انا راني دايخ وحير، انا راني دايخ وحير. ياك ما انت سي حميد؟ شوف، يخلق من شبه 40. اياه. ايوا. ولكن نفس ال moustache، نفس اللحية، نفس كل واحد والقنا ديالو. ما كذبتيش عليا. لا واش نكذب عليك، وانا كون نكذب ما نبانش لك اليوم. هذا كنشوف فيها بحال البارح بحال اليوم. لا لا، حيت انا عندي شوية شك، انا شوية الشك اخويا وصافي. الشك راه حرام اوليدي. سير شطب شطب يا عمي شطب، ما شطب الشك عيتي بارك. صافي حتى شوية نخرج لك ديما. الله يرضي عليك اوليدي. الله يعاونك. الله يعاونك. الا كانت شي حاجة قولها لي. لا لا الله يرضي عليك. نعم. شكرا. شتي اللي يشوفني يقول لي شتك انت هو في الازمان يستوي صافي. شكيشه. اهلا، لاباس؟ لاباس؟ بخير. تعطلت عليك. شوية. ايوا المهم اشنو درنا دابا؟ واش انا فيما نقول لك نجي لداركم تقولي لي صبر شوية بابا مسافر، الدريات كيلصقوا الدراري باش يجيو لدارهم وانت هي العكس، انا عندي العكس دابا. ايوا صبر بما يجي بابا، ما فيها حتى شي حاجة، غير يجي وديك الساعات نعرفك عليه. انا راه بغيت غير مشى تجمعنا دار وحده ونتزوجوا، ياك كتبغيني؟ طبيعة الحال. عندي لك واحد المفاجاة. شنو هي؟ نمشيو لهيه لداك ال secteur، نشوفوا شي مقدم ولا شي سمسار، نشوفوا شي دار تما لا باغا تباع. بصح نيت؟ باش نشريو الدار اللي غنسكنوا فيها وغنكتبها لك بسميتك. ايوا صافي واخا، يلا نمشيو. صافي؟ يلا. شاد على بزاف ديك الدار. السلام عليكم. عليكم السلام. وكي داير؟ بخير؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ الحمد لله. الله يرحم الوالدين، باغي نسولك. مرحبا مرحبا. شكون انت بعدا؟ شكون انت؟ انا واحد السيد راك عارف. المهم باغي نسولك واش كاين شي سمسار هنا؟ سمسار علاش بغيتي؟ ودابا حنا سولناك واش كاين شي سمسار هنا وانت كتسول. انا هنا فيا كلشي. قول لي شنو كاين نقدر نعاونك. انا راني انا هو المقدم ديال الدرب. متشرفين. احترم راسك شوية وعرف مع من كتهضر. الله يحفظك. مرحبا السي المقدم. شكون انت بعدا؟ انا سيدي باغي نشري شي دار هنا. شكون انت بعدا؟ انا سميتي حمزة. فين ساكن؟ فين ساكن؟ ساكن في حي مولاي رشيد. مشرفين. دابا بغيتي دار؟ باغي نشري شي دار وباغي نشوف شي سمسار نعتو ليا. شوف كنعرف واحد السيد الحاج حميد. عنده الديور كيبيعهم. ياك؟ سمعتيني؟ ولا باس عليه، يدير معاك تمام مزيان، كيتعاون مع الناس. والله يرحم الوالدين. دابا انت هنيتيني من هذوك الفلوس اللي غنعطي السمسار. انا carte visite ديالو. حاج حميد. انا راه كندير الخير، تعاونت معاك. الله يرحم الوالدين. انا غادي نمشي عنده ولا يسر لها الامور. نجي نعطيك واحد 100 درهم. وبحلاوتك. يلا الله يعاونك. هي هذه الدار ديال الحاج حميد اللي في ال carte visite. هي هادي. اش كيدير هاد مول النظافة هنايا؟ ما عرفتش اش كدير هنا؟ انا واقف هنا صافي. الحاج حميد واحد السيد كي هنا carte visite كيبيع الديور. هو هذا. انت هو الحاج حميد. سير الشريف حيد ليا من هنا. تا عامل النظافة الحاج حميد، اجيو كل الحاج حميد حيد ليا من هنا. انت كتشطب الزبل، حيد ليا من هنا. هذا اش كيقول؟ اش كيقول؟ ياك حمزة راك زدتي فيه بزاف وهادشي وصل بلانطو، وانا عييت منك وعييت من تصرفاتك. هذا راه بابا، بركة من التصرفات ديالك. كيفاش باباك؟ هذا باباك. كيف كتسمح؟ هذا بابا. اخر مرة تعاود تتعامل معاه بهاد الطريقة. باباك عامل النظافة. بزاف عليك عامل النظافة، ولا كان عامل النظافة ماشي راجل. اسمعوا لي، انا فعلا باباها، بغيت نعاودك قصة، اسمعوا حلو ديناتك. بابا سلام. عليك السلام. ضاحكة جاية مفوجه. بابا بغيت نهضر معاك واحد الموضوع. بسم الله، الله يسمع على خير. شوف بابا، واحد السيد كيبغيني ياك، وحتى انا، وان شاء الله ناوي يجي لدارنا. الحمد لله. بغيت نتعرف عليك، ولكن قلت نتشاور معاك عاد نرد عليك. الزواج ليلة تدبيرو عام، ما يمشيش نطلق بنتي ياقوت نطلقها لواحد ما عرفتو كيداير، واش مزيان ولا خايب. بابا زعما ما قابلش. لا ما كملت كلامي، زعما انا غندير نوزنو غنعبرو نختبرو. انا غنفسر لك كيفاش. دابا انت باقا صغيرة ما تعرفيش هاد الامور. انا بنيتي غندير عام من النظافة، وانت غتكوني نقول لك مثلا غنكون في هاد الحومه وقت فلاني، دوزي انت وياه وخلي القضية تمشي كما هي، نجربوه كيداير. صافي واخا هادي مزيانه. ماشي قلت لك ما قابلش، انا قابل، ولكن هذا هو الواجب اللي خصنا نديرو. صافي واخا بابا، ولكن انا متاكدة غادي يتعامل معاك مزيان. الله اعلم، انا كنت متاكد كاع كون قلت لك صافي. هو صافي بابا، انا مشيت. صافي سير الله. هادشي كله درنا لك عاد تجربه وما صدقتيش. هادشي كامل درتي ليا، ما تيقاش فيا كنبغيك. كتبغيني اسيدي؟ كنتي كتبغيني ديال بصح، ماشي اي واحد راجل فقير ولا خدام عامل نظافة ولا كيدير شي حوايج، خدام بالحلال غتمشي انت تهينو حيت عندك الفلوس. شنو كتسحب راسك عندك الفلوس؟ ما عرفت شنو، راه حنا عندنا الفلوس وما كنتعاملوش مع بنادم بهذيك الطريقة. ولكن ما صدقتيش. حاجة الله يرحم الوالدين، اسمح لي اسمح لي، الله يرحم الوالدين. راه الشيطان راه كنبغيه، والله الا كنبغيه. الله يرحم الوالدين، لا ما سمح لي اسمح لي اسمح لي يا يسرى الحبيبة ديالي، راني ندمان راني ندمان والله. شوش غنقول لك حمزة، هادشي كامل دابا راه فات وما بقى عندك ما ترجع دابا. بابا يلا نمشيو فحالنا. هادشي اللي بغيت نقول لك ابنتي. الحاج الله يرحم الوالدين. يلا بينا. والحاج حميد صافي. والحاج حميد. كاين. اي شوف الزهر كيدير الحاج حميد، هذاك مول النظافة طلع الحاج حميد. السلام عليكم. عليكم السلام. صافي قضيتو الغرض؟ قضينا الغرض. تاني راه ما فهمت والو انايا، وعاد دابا كنتي كتلكو الزبل ولابس اللبسه ديال عامل النظافة. انت شكون؟ انت شكون؟ انت قول لي انا ودي راسي شكون انت؟ ياك انت مقدم ولا خاصك تعرف شكون انت؟ ولا انا راني خدام على راسي، واش انا نبقى مقابلكم؟ قول لي شكون انت؟ حيدك هاد الصاد اللي عليك. انا هو با حميد. حاج حميد. سي حميد كي داير؟ بخير الحمد لله. الحمد لله، لاباس عليك؟ فيك الصواب الحمد لله. راني مصواب، الله يجازيك بخير. بغيت نتكلم معاك. الله يسمعنا خير. هذه السيمانة وانا كنجي عندك الدار ما كنلقاكش. انا دابا موجود. انت كنتي داير براسك عامل نظافة. علاش كدير براسك موسخ شوية كتبان مفركس؟ واحد الامور عائلية بغيت نجرب بها واحد السيد ونجحت الماموريه. وبغيت نتزوج بنتك. السرف. سمعتي اش كان بنتي؟ سمعتو بابا. والله عمي ما تلقى احسن مني. عايش في البلاد خير منك انت. اقسم بالله انا راني راجل معقول وحقاني وبنكمل ديني وكتعجبني بنتك. كاع الخبارات ديال الناس عنده بابا. صراحة بابا الا كنت انت موافق حتى انا موافقة، ما عندي ما نقول من وراك. ولكن بشرط. ها؟ ما عندي شرط انا. انت تشرط. شكون هو اللي كنت معاك فين قلت بغا ياخذ لك الدار، ما بغا ياخذ لك الدار، ما بغا ياخذ لك الدار. هذا كان متزوج بيا ولكن ما صدقش الصراحة. هو التجربة. انت دابا درت راسك عامل نظافة جربتي هذيك خونا. الحمد لله انت فهمتي. انا راني كنعرفك مزيان يا عمي. صافي انا قابل. صافي قابل. سي دابا كان دابا نتصل بك ونقول لك. لا نمشيو دابا، دابا نمشيو دابا عمي. ما نتفكش منها، نشدها من يديها. صافي دابا من هنا من هنا.